السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثنا اليوم عن علم من أعلام التابعين ومن الزهاد العباد، التابعي مطرف ابن عبد الله ابن الشخير. هذا الرجل من التابعين ويعتبر من الطبقة الثانية من كبار التابعين. روى له البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وغيرهم. هو أحد رواة الحديث. كنيته أبو عبد الله مطرف ابن عبد الله ابن الشخير، وكان أبوه عبد الله بن الشخير صحابي، وله أخين يزيد وهانئ من التابعين أيضا. روى الحديث عن أبي بن كعب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب، وعن أبيه عبد الله بن الشخير، وعن أبي ذر الغفاري وعمار بن ياسر وعائشة أم المؤمنين وغيرهم من الصحابة. وروى عنه الحسن البصري وكثير من العلماء. ولد مطرف ابن عبد الله في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وتقريبا ولد في عام غزوة بدر في 2 أو 3 من الهجرة. كان عبد الله موقف مع سيدنا أبو ذر الغفاري رضي الله عنه. يقول مطرف ابن عبد الله: كان يبلغني عن أبي ذر حديث فكنت أشتهي لقاءه، فلقيته فقلت: يا أبا ذر، كان يبلغني عنك حديث فكنت أشتهي لقاءك. قال: لله أبوك فقد لقيتني. قلت: بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثك بحديث إن الله يحب 3 ويبغض 3. قال: فلا أخالني أكذب على خليلي. قلت: من هؤلاء الذين يحبهم الله؟ فقال أبو ذر: رجل غزا في سبيل الله صابرا محتسبا مجاهدا، فلقي العدو فقاتل حتى قتل، وأنتم تجدونه عندكم في كتاب الله المنزل. ثم قرأ هذه الآية: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. قلت: ومن؟ قال: رجل له جار سوء يؤذيه فيصبر على إيذائه حتى يكفيه الله إياه، إما بحياة أو موت. قلت: ومن؟ قال: رجل يسافر مع قوم فأدلجوا حتى إذا كانوا من آخر الليل وقع عليهم الكرى والنعاس فضربوا رؤوسهم، ثم قام فتطهر رهبة لله ورغبة لما عنده. قلت: فمن 3 الذين يبغضهم الله؟ قال: المختال الفخور، وأنتم تجدونه في كتاب الله المنزل إن الله لا يحب كل مختال فخور. قلت: ومن؟ قال: البخيل المنان. قلت: ومن؟ قال: التاجر الحلاف أو البائع الحلاف. في عهد سيدنا علي بن أبي طالب لما حدثت الفتنة وأتى بعض الخوارج لمطرف ابن عبد الله يدعوه لرأيهم، قال لهم: يا هؤلاء، إنه لو كانت لي نفسان تابعتكم بإحداهما وأمسكت الأخرى، فإن كان الذي تقولون هدى أتبعتها بالأخرى، وإن كانت ضلالة هلكت نفس وبقيت لي نفس، ولكنها نفس واحدة وأنا أكره أن أغرر بها. بيعلمنا سيدنا مطرف ابن عبد الله أنها نفس واحدة، فاجعل لها الموت الشريفة التي تستحقها. يعني الواحد ما يضحيش بنفسه في هلكة لا يؤجر عليها، لأنها نفس واحدة وأنا أكره أن أغرر بها. كان مطرف ابن عبد الله من العباد الزهاد. ابنه اسمه عبد الله مات، فخرج مطرف على قومه وهو مترجل في ثياب حسنة، فغضبوا والناس زعلوا: ازاي انت ابنك ميت وخارج كده يعني دهن شعرك ومسرحه ويعني ثياب ولابس ثياب نظيفة. فقال مطرف: أفأستكين لها وقد وعدني الله على مصيبتي 3 خصال كل خصلة منها أحب إلي من الدنيا كلها. قال الله:
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أفأستكين لها بعد هذا. يا سلام، يعلمنا مطرف بن عبد الله أن احنا يعني نقبل قدر الله عز وجل برضا نفس، لأن فيه الأجر. أولئك عليهم صلوات من ربهم، ادي واحد، ورحمة اتنين، وأولئك هم المهتدون ثلاثة. فبيقول يعني ربنا وعدني يعني 3 خصال كل واحدة منها أحب إلي من الدنيا كلها. إزاي أنا أقعد وأحزن وأتضجر وأشكو؟ لا ينبغي للمسلم أنه هو يشكو من قدر الله، بل يقبل قدر الله عز وجل برضا نفس ويحمد الله ويسترجع. كان مطرف بن عبد الله له ملامح شخصية، كان يخاف من الآخرة. كان يقول لقد كاد خوف النار يحول بيني وبين أن أسأل الله الجنة. وكان يقول أيضا لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا، فلا أفلح والله من زكى نفسه أو أعجبته. يعني بيعلمنا مطرف بن عبد الله أن الواحد لا يمن ويكون معجبا بعمله يباهي به الناس، وهذا من الرياء. فبيقول أنا ممكن أن أنا أنام بالليل ولا أقوم لله عز وجل ولا ركعة، أحسن من أن أنا أقوم الليل كله وأفضل أنا أبقى معجب بعبادتي وأقعد يعني أرائي بها وأتظاهر بها وأقول للناس. وده للأسف بيقع فيه البعض، أنه يعمل الحسنة ويعمل الصدقة المتقبلة في السر، ثم يبتدي يباهي بيها ويتكلم عليها، والعياذ بالله ممكن تكون رياء. فلنحرص على سرية الأعمال نخفيها عن الناس حتى يكون لنا خبيئة عند الله عز وجل لا يعلمها أحد. وفي الشدائد زي أصحاب الغار ال3 كل يعني تضرع وتوسل إلى الله عز وجل بعمل صالح لا يعلمه أحد إلا الله. وكان مطرف بن عبد الله يقول لأن يسألني الله تعالى يوم القيامة فيقول يا مطرف ألا فعلت أحب إلي من أن يقول لما فعلت. يعني بيقول يعني أنا أحب إلي أن الله عز وجل يسألني أنت ما عملتش ليه، أحسن ما يقول لي أنت عملت ده من أجل الناس ليه، من أجل الرياء ليه، من أجل السمعة ليه. قال عنه الذهبي كان ثقة له فضل وورع ورواية وعقل وأدب، بل كان مستجاب الدعوة. ويروى عنه أنه كان بينه وبين رجل كلام، فالرجل كذب عليه، فقال مطرف بن عبد الله اللهم إن كان كذابا فأمته. فخر الرجل ميتا من مكانه، فرفع ذلك لما رفع ذلك إلى زياد فقال قتلت الرجل؟ قال لا، ولكنها دعوة وافقت أجلا، ولكنها دعوة وافقت أجلا. وكان يقول أيضا مطرف بن عبد الله لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. وكان يقول صلاح القلب بصلاح العمل، وصلاح العمل بصلاح النية. وكان من أقواله أيضا إن هذا الموت قد أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. يقول إن الموت أفسد على أهل النعيم اللي هم عايشين فيه، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. نسأل الله سبحانه وتعالى النعيم الذي لا موت فيه في الجنة إن شاء الله. مات مطرف في ولاية الحجاج بن يوسف في العراق، لأن هو يعني ولد في البصرة ومات في العراق بعد الطاعون اللي كان سنة 87 من الهجرة، وقيل إن هو توفي سنة 95 من الهجرة. رحم الله مطرف بن عبد الله
وحسبنا ما ذكرنا من سيرته وأقواله في هذه الدقائق المعدودة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد للأمة مجدها بمثل هؤلاء الأعلام العباد الزهاد حتى تتبوأ مكانتها بين الأمم. اللهم أمين. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.